هي في يداي. أرى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها بصور وتكرم كل من هانت عليه. أرى الدنيا لمن هي في يديه. إذا استغنيت عن شيء فداه، وخذ ما أنت محتاج إليه. لدوا للموت وابنوا للخراب، فكلكم يصير إلى تبابي. أرى الدنيا لمن هي في يداي. ألا أراك تبذل يا زماني لي الدنيا تسرع باستلامي، وإنك يا زمان لذو صروف، وإنك يا زمان لذو انقلاب. أرى الدنيا لمن هي في يديه. سأسأل عن أمور كنت فيها، فما عذري هناك وما جوابي. فإما أن أخلد في نعيم، وإما أن أخلد في عذابي. أرى الدنيا